السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة حبايب قلبي احنا معانا بانيه. تمام. احنا البانيه بصراحة زهقنا من كتر التحمير والزيوت والحاجات دي كلها، فانا قلت ان انا اشويه فوق في الطاسة. تمام. يا دوبك ان احنا هنتبله ماشي، وهنحطه على الطاسة من فوق يستوي مفيش 5 دقايق. يا دوبك مش هنسيبه كتير علشان خاطر ما ينشفش. 5 دقايق هنديله تشويحة كده في قطعة زبدة أو قطعة سمنة أو زيت، أي مادة دهنية من فوق. تمام. وبصوا في 5 دقايق هنكون مخلصين. تمام. احنا هنعمل ايه؟ هنجيب بصلة مبشورة. تمام. أنا معايا بصلة مبشورة أهي، معايا بصلة مبشورة هنحطها عليها وهنحط معاها التوابل. تمام. بس كده ده اللي احنا هنعمله، وبعد كده هنبدأ ان احنا نحمرها في حتة الزبدة. بيني وبينكم يعني موضوع الزيوت دي الواحد زهق منها. كتر الزيوت والتحمير والحاجات دي خلاص بقى كفايه. فانا قلت بقى النهارده اغير، بدل ما اعمله محمر، قلت بقى ان انا اعمله مشوي. مشوي على الطاسه من فوق كده هيبقى في منتهى الجمال. هنجربه كده مع بعض وهنرجع تاني نشوف هنعمل ايه. احنا هنحط التوابل عليه وهنحط البصله. تمام. بصوا احنا هنحطه في حاجه واسعه بس كده شويه. نحطه في حاجه واسعه. تمام. وهنبدا وهنحط عليه البصل اللي انا بشراه ومفرزاه. تمام اهو. خلاص. هنحط الملح. هنحط فلفل اسمر بسيط برضو. هنحط شويه توم باودر. هنحط شويه بصل باودر. بس كده. تمام. هنبدا ان احنا بقى هنقلب كله في بعض كده. هنسيبه في التتبيله دي شويه، هنسيبه كده في التتبيله دي شويه، وبعد كده هنرجع بقى نشويه على الطاسه من فوق. تمام يا حبايبي. ثواني بس كده وهجهز الطاسه على ما ان شاء الله ده يتبل كده ويقعد في التتبيله شويه، وبعد كده نبدا ان احنا نحمره. خليكم معايا. اي حبايبي بصوا بقى، احنا سيبنا البانيه متبل شويه في التتبيله. تمام. وبعدين هنحط حته زبده هنا كده، سمنه بلدي اللي موجود، اي ماده دهنيه موجوده حطوها. يعني ما تشترطوش مثلا، ما فيش حاجه ان هي مثلا لازم سمنه بلدي، لا لا لا، اي حاجه، اي ماده دهنيه، سمنه، زيت، زبده، اي حاجه. تسيح السمنه بس كده ونبدا ننزل بالبانيه بتاعنا. طبعا هي القطعه اللي انا حطيتها دي للبانيه كله، يعني مش لاول طاسه بس، لا، للبانيه كله لغايه اخر حته نعملها فيها، بدل كميه الزيوت اللي احنا بنحطها. بسم الله الرحمن الرحيم.
طبعا مش هنقلبه ولا هنيجي جنبه غير لما ايه، لما نحس ان هو اتشمع بقى من تحت، وبعد كده بقى ايه نبدا ان احنا نقلبه. تمام. هرجع لكم تاني بعد ما اقلبه ان شاء الله. اهي حبايبي بصوا بقى هنقلبه. بصوا لما تلاقوا اللون ده، اللون الذهبي ده، تقلبوها كده عشان احنا مش عايزينها تنشف. تمام. اول ما تبدا تاخد اللون ده كده نبدا نقلب. طبعا هي ما بتاخدش 3 4 دقايق، الناحيه يا دوبك 3 4 دقايق، وتقلبوها على الناحيه الثانيه على طول، لان ده لو اتحط كتير على النار بينشف ويجلد. دي ان شاء الله بالظبط كده واطلعها. تمام. هننزل بقى بالايه، هننزل بالطاسه الثانيه كده. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. برضو نفس القصه 3 4 دقايق على الناحيه دي، 3 4 دقايق على الناحيه الثانيه، وخلاص ونرجع دي. بصوا الموضوع سهل وبسيط قوي ازاي، ولا تقعدوا بقى تحطوا في التتبيله بتاعت في البتاع ده، اذا كان بقسماط او اذا كان فيجيتار او خلطه كنتاكي او اي حاجه، لا على طول كده ما بياخدش وقت، وطبعا يعتبر صحي عن الزيوت اللي احنا بناكلها. تمام. هطلعها واوريها لكم. ايه يا حبايبي بصوا ده الشكل النهائي بعد ما شوحنا البانيه اهو، ما حطيناهوش كتير علشان خاطر ما يجلدش وما ينشفش. 4 دقايق او 3 دقايق من كل ناحيه وبنطلعه على طول. تمام. جربوه كده ان شاء الله هيعجبكم، وهينول رضاكم باذن الله. بدل زي ما قلت لكم بدل الزيوت والكلام ده. يلا اللي يعجبه بقى الفيديو ووصل معايا لغايه هنا ما ينساش يعمل لي لايك ويشترك عندي في القناه. ينورني. شكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.